في هذا الدرس نتعلم من ربنا. قولوا معي يا أبنائي: الله ربي. الله ربي. الله ربي. الله ربي. أحسنتم. وأيضا نتعلم ما هو ديننا. الإسلام ديني. الإسلام ديني. الإسلام ديني. أحسنتم. ونعرف يا أبنائي من هو النبي صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم نبيي. محمد صلى الله عليه وسلم نبيي. الله ربي. الإسلام ديني. محمد صلى الله عليه وسلم نبيي. نبي. أحسن. يا أحمد، من ربك؟ ما دينك؟ دين الإسلام. من نبيك؟ نبي محمد صلى الله عليه وسلم. أحسنت، بارك الله فيك. وأنت يا محمد من ربك؟ نبي الله. ما دينك؟ دين الإسلام. من نبيك؟ نبي محمد صلى الله عليه وسلم. أحسنتم يا أبنائي. وأنت يا أسامة من ربك؟ نبي الله. ما دينك؟ دين الإسلام. من نبيك؟ نبي الله صلى الله عليه وسلم. نبي محمد. نبي محمد صلى الله عليه وسلم. أحسنت يا أسامة. أحسنتم يا أبنائي، بارك الله فيكم.